هذه القصيدة أسميتها منظومة قلائد الإبريز في مآثر محمد بن سلمان بن عبد العزيز، وهي هدية مني إلى سيدي ولي عهد المملكة حفظه الله بمناسبة ما قام به من مشاريع تنموية جبارة، وكذلك في حملته المباركة لتطهير الدولة من الفساد والمفسدين. فأقول إلى رمز البطولة والبسالة، إلى غمر سبق فعله مقاله، إلى أعجوبة الوقت المعاصر، إلى أشرف سليل من سلالة، إلى أقرب شبيه من معزي، إلى أغلى حفيد من عياله. سلامي لابن سلمان محمد مناط العز جعل العز فاله، إلى الطير المسمى طير شلوى ابن سلمان إلى واسع قاله، إلى من ثبت الحكم السعودي وشفت الملك يصفو من خلاله، بعيد الماضي منصوب الشداد نظيف الزاد ميزان الجزالة، طويل الشبح شمس الصبح منصى بعيد الضبح لا طير جلاله، حجاب الدار مسعر كل نار ملاذ الجار لم بتت حباله، فتن ألقت له السبع القبائل زمام الأمر كله في عجاله، كأن ملوك أهل الشرق عنده نثار لا يرون من الضآلة. سلام من الحسالة بحر جدة ومن عرعر إلى وادي تبالة، ومن حمص إلى معبد زبيد، ومن أقصى ضبع لأقصى صلالة. سلام لابن سلمان محمد كبير العرش مرقب كل طالة، إلى من حطم أصنام الفساد وطربقها على رؤوس الحثالة، إلى من قص شارب كل هارب دعاة الذل أقطاب العمالة، خذ العلم الصحيح ولم يهادن هوامير الفساد أهل الدحالة، أساطين الملايين بسببهم تفشى الغش فينا والبطالة، ولا عمم ولكني أخصص من أمس كان يعمل في بقالة، ولا عمم ولكني أخصص من أمس كان يعمل في بقالة، وفي كم يوم مدري كم ليلة غد أكثر من حصاص جار ماله، خفايا الناس تظهر هالشدايد وتبين الكلسود من الثعالة، يعيش الطبع ويموت التطبع ويظهر جبن كل راعي نذالة، أمن في الجوع لم ينفق ريالا كمن في الجوع أعطانا ريالة، لعمر أبيك ما هذا كهذا واجعلهما كبعضهما جهالة، وقد يشقى أخا عقل بعقله وقد ينجي أخا خبل إقباله، لشفت الطق من دون المعقل فشف كم طيب يظهر خماله، كتيبة حق عبادة جيش باطل ولا به شهر ما يكمل هلاله، زمان ما يكرم وجه عاني ولا نعرف حرامه من حلاله، زمان سلمه حرب عوان بفنجال السقاني والبياله، سؤاله ما عرفنا وش جوابه وجوابه ما عرفنا وش سؤاله، صبرت عليه حتى تم صبري 78 مع 50 كماله، صبرت عليه حتى تم صبري 78 مع 50 كماله، فسرت ميمي من وجهي إلى ذي الصحاف البيض والحمر المزالة، أعز ملوك أهل الأرض بيتا وأكبرهم إذا عرضوا جماله، فتم عنده الكلمة محال محل والرشا فوق المحالة، فتن ما عنده الكلمة محال محل والرشا فوق المحالة، محمد خير من يفضى إليه إلى الحدثان والسدنا نعاله، محمد خير من يشكى عليه ولا والله يرضينا بداله، محمد خير من يرجى لديه زلال المزن لا جل لخياله، محمد خير من يرجى لديه زلال المزن لا جل لخياله، محمد لا فتن إلا محمد عماد العز من عمه وخاله، محمد لا فتن إلا محمد سعير الحرب ضربت كل قاله، محمد لا فتن إلا محمد وريث الماجدين ذوي جلاله، محمد لا فتن إلا محمد لخير محلة ولخير حالة، على أمن الوطن ومن المواطن جراله في زمانه ما جرى، صلف ورهاق ومواصل كأن السهر ماخذ على عينه وكاله،
ومن طلب العلا من غير كد سيفشل لا محالة لا محالة. وكم من طالب أمرا عزيزا بطول الجد يوشك أن يناله. وكم من طالب أمرا يسيرا لطول النوم يعجز أن يناله. عصامي سياسي محنك محكحك عود ما تبرد دلاله. بفضل الله ربي ثم بفضله ظفرنا بالدقاقة والجلالة. دفن الحوثي المارق بجحره ومن درع وراءه من الجعالة. نزل فينا فأنزلناه منا نوازل كل صاعقة نزالة. ومن عزمي ومن أشباه عزمي نثرنا للبهم كيسا خالة. عزمي بشارف. ومن عزمي ومن أشباه عزمي نثرنا للبهم كيسا خالة. إذا فالناس من يسوى قبيلة فبو سلمان عن دولة لحالة. إذا فالناس من يسوى قبيلة فبو سلمان عن دولة لحالة. تجلى اسمه فوق الأسامي فلاسمه في الورى زخم وهالة. محيط الجود ما تدري يمينه بما في السر قد أعطت شماله. فتنحلب الليالي أشطريها فألزم كل ذي جدل جداله. تداركنا من الجهل المركب ومن قعر التخلف والضلالة. وجدد عندنا معنى التعايش وعزز بيننا معنى الأصالة. خطيب مفلق فذ مفوه شجاع تدهش قصة نضاله. وأرسى حكم أبوه حكم جده كما ترسي على نجد جباله. وتيران صنافير خذاها بعزم وحزم ما خذها حياله. بعهد عزنا حوم ودوم وكلنا خير من حمل الرسالة. قطع دابر سما سرت المنابر فعاشوا في بلاد الغرب عالة. وكم من رأس مأجور مقنع بحد السيف بن سلمان شاله. بسيف العدل سكس ظلم شقا وأرسى الحق من جاله لجاله. لمثل محمد فلتطمح البيض ضوى المظيوم فليشدد رحاله. سلامتكم أخوكم الشاعر ناصر الفرعاني.